لي بي وقال لي قرب يا ولد، بدي فهمك شوي عن مشاكل البلد، وخبرني انه جد مرة عيط له كمان وقال له قرب لحد بدي خبرك عن لبنان. من زمان كتير كتير الله خلق هالاكوان وخلق هالبلد صغير ونقاله اسم لبنان. كان جوا مثل السحر وكانت رجال رجاله، شو كان نضيف البحر يغسل اجران جباله. كانت العيشة حلوة والرزقة يا ما شاء الله، وكروم العنب قلوة وتفاحة هاي اسم الله. يرمي الشبكة هالصياد تطلع مليان الشبكة، ما تخلص منه الأعياد الطقش الفقش والدبكة. وكتر ما تغرد الطيور تصير أصواتها مبحوحة، والناس تنام بهالليل تارك بوابها مفتوحة. صداقة حب وأمان محبة نشاط وحركة، كان طيب الإنسان ماشي وعايش على البركة. توفى جدي هالمسكين وما كفاله الحكاية، ومرقت هالخبرية سنين وكفالي إياها بي. قال لي فجأة مثل البرق صار بلد الازدهار، اسمه صار سويسرا الشرق، ليله مضوي مثل النهار. هالجاي وهاللي رايح ليقضي سهرات الكيف، يجي لعنا السايح ويبقى لآخر الصيف. العرق والكب الني، التبولي والقطايف، عيشي حلو وهني لا أديان وطوايف. ونتشاوف نحنا من هون وهيدي لإلنا البيوت، ما ضل مطرب بهالكون إلا وغنى لبيروت. بيروت يا العيش الهني، بيروت يا ست الدنيا، بيروت يا مهد الحضارة، شارع سرسق والمنارة. بيروت أمنا الحنوني عالروش وعالزيتوني، وكتر ما غنوا البيروت طرقوها صيبة عين. ما عادت تعرف بيروت القذايف عم تيجي منين. كان يقعد حسن وبشارة مع بعض عخطوط التماس، فنجان قهوة وسيجارة، يتسلوا ويحكوا عن الناس. ولما يعطوهن إشارة يبلشوا عبعض مقواس. صفى في عنده بيتين بيملكن كل لبناني، بيته الأول مدري وين والملجأ بيته التاني. وعالم صفت بلا بيوت لا تاني ولا أولاني، وناس أيدوا التوطين وناس احتجوا وقالوا لأ، وما تعرف الحق عمين وليش البلد هيك انشأ. والحكام المرتشيين يعطوا عغيرهم الحق جوا جيابهم ملهيين، ونحن عم ناكل الدق. ودخل بيناتنا الغريب وداهمتنا إسرائيل، هيدا خيي وهيدا حبيبي وهيدا صهري وهيدا عديد. المهم خربوا البلاد والأمل صفى قليل، بمئة دولار البنزين تحصل منه عشية قليل، ولا تحصل على الخبزات ساعة بالصف الطويل. رجال ونسوان بهالصف وبالشوبات وبالبرد، واحد يخرق لك الصف خسروا حامل فرد. عأيام جدك يا ابني أبوابنا تضل مشروع، عأيامي بعد هيك بس هالمرة مخلوع. ما بنسى هالخبرية وما بنسى بهيك اليوم، طفى السيجارة بي وقال لي أنا فايت عنه. بعد مدة طويلة ندهت لابني عشي لخبره على القليلة اللي خبرني يوم بي. قلت له وقف المدفع وما عرفنا كيف ولا، ولما نوقفوا المدفع دغري قعدونا عليه. اتغلغل الطفر فينا ورافقتنا المصايب، حتى أدنى ما بيكفينا فوق مندفع ضرايب. وخبرية المدارس هاي خبرية بريق الزيت، ابنك ليصفي دارس بدك قبل تبيع البيت. الشعب عامل كريزة والحلم صفى فيزا، بتمنى بكرة يا ابني تكفي القصة لابنك كمان. ما تكفيها بأمريكا ولا بكندا ولا بأوروبا، كفيها هون يا ابني، هون ببلدك لبنان.